Mais جات l'occasion. النهائي تاع 2006 كان بيت معايا بوصيده في la chambre. Bon، انا نهضر في التليفون. انا les grands matchs، ماشي كاين des joueurs اللي يخافوا les matchs. راه يرقد بكري، يطفي التليفون. انا ما على باليش كاع les grands matchs، كاع نعرف بلي نريسي فيهم، و des fois les matchs normal اللي ما نريسيش فيهم. Bon، هو طفى التليفون تاعو وقاعد راقد، وانا مازال نهضر في التليفون. قال لي ما ترقدش، قال لي غدوه la finale. قلت له ارقد، قلت تحوس تفهم، انا نجيب لك la coupe. قال لي راك sûr؟ قلت له غدوه ترفدها ان شاء الله. هذه la coupe من كنت لعب في المولوديه contre l'USMA الاولى. من كنت في l'USMA ولعبنا contre المولوديه، راقد معايا بالموسى، ما رقدناش، رقدنا في بالي 2 ولا 3 تاع الصباح، كان غير نضحكوا. واني عقلي يقول لي هذه الكلمة وانا نريبوندي له. قال لي غير نضحكوا، قال لي ما نرقدوش. قلت له ما جاناش الرقاد. قلت له bon، قلت له غدوه انت غادي تماركي لهم، انت غادي تماركي مولوديه. قال لي زعما؟ قلت له انا نجيب لك faute كيما راه بالموسى نسلم عليه من جات l'occasion. قلت له انا غادي نجيب لك faute وانت نلصقها الشاوشي، عام جاي تولي دي مليار في الشهر كيما كان الحال. Est-ce que ولا يدي مليار؟ اي c'est vrai، ما وصلش، قريب مليار في الشهر. شاوشي هذا اللي نحيوه، اللي راهو يلعب في برج بوعريريج. و.